صلاة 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 الصلاة واظب عليها وحافظ على أذكار الصباح والمساء، وشوف ربنا كيف سبحانه وتعالى يطرح في حياتك البركة. وانتبه تسمع للشيطان، لأن الشيطان أول ما يشوفك تمشي في طريق الخير والهداية والصلاح ترى بيجيك من باب ثاني، بيحاول يذكرك بمعاصيك، بذنوبك، بأخطائك، بماضيك، بكل حاجة سيئة في حياتك. يحاول دائما أنه يبعدك عن طريق الرحمة، يخليك توصل مرحلة من اليأس أنه الله سبحانه وتعالى ما حيغفر لك، مالك توبة. وربنا يقول في كتابه: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون، يعني استغفار، تخيل، فما بالك بتوبة تقبل على ربنا سبحانه وتعالى. فحاول ما تعطي للشيطان أي مجال، ترى الشيطان حريص جدا يصك عليك كل أبواب الخير. وأرجع وأقول قبل أختم الفيديو: صلاتك، أذكارك، قرآنك، ضيف عليها كمان بر والدينك والصدقة، وحط في بالك ترى الإنسان مو معصوم عن الخطأ. السلام عليكم.